بشكل مثير للدهشة. هناك العديد من حالات النساء عبر التاريخ اللواتي اعتقدن أنهن حاملات من الشيطان. فهل سيكون ذلك مجرد جنون برأس هؤلاء النساء، أو أنهن حوامل بالفعل بقوة خارقة للطبيعة؟ اسم محمد، هل أنتم مستعدون؟ الحالة الأولى التي سأخبركم عنها امرأة تدعى آنا فريا سانتوس. في عام 2012 ورد خبر يقول أن أحد أبناء الشيطان كان يعيش في كولومبيا. وفقا لآنا، والدة الطفل المولود حديثا البالغ من العمر 4 أسابيع فقط، حتى أنه يمكنه المشي وأيضا إنتاج النار. قالت آنا إنها كانت سعيدة جدا بولادة الطفل، وأعتقد أن فرحتها انتهت عندما أدركت أنه لديه العديد من التشوهات. والحالة تشبه إلى حد بعيد فيلم النبوة لعام 1977، حيث أنجبت الأم طفلا وهو الدجال نفسه. في حالة آنا، قالت إن ابنها ظل يختبئ حول المنزل بينما كانت تسمع ضحكاته بأصوات غريبة جدا. وقالت أيضا إنه لديه عيون غالبا ما تخيفني، وكذلك تخيف كل الجيران لأنها بالفعل نظراته جد غريبة. كانت مقابلة مع الراديو المحلي، قالت إنه يمشي مثل شخص بالغ، يختبئ أحيانا تحت السرير، في الحقيبة، في الغسالة أو في الثلاجة. جيران الأسرة الذين يعيشون في مدينة لوركا بالقرب من ساحل البحر الكاريبي يقولون أيضا إنه ممسوس بروح شريرة، ويؤكدون إن الطفل قادر على إنتاج النار. ولكن هل هذه القصة حقيقية؟ وفقا للأسرة، الطفل يمكن إشعال النار لأنهم وجدوا بعض علامات الحروق على الملابس وعلى الأريكة، حيث الطفل يحب الجلوس. تسبب هذا في قيام بعض سكان البلدة بمهاجمة منزل العائلة بإلقاء الحجارة ليلا. في ذلك الوقت قال معهد رعاية الأسرة الكولومبي والشرطة الوطنية والكنيسة الكاثوليكية إن المزاعم بأن السحر الأسود كان متورطا فقط إشاعات ولا أساس له من الصحة. في الواقع أن الطفل كان يتعرض للعنف من العائلة. للأسف لا توجد معلومات حول ما حدث لأسرة آنا. تم إصدار أحدث المعلومات حول القضية في عام 2012، ولا نعلم بالضبط ماذا وقع للطفل. حالة أخرى مماثلة لهذه التي حدثت في مدينة نيويورك، ولكن هذه المرة كانت نهاية القصة مأساوية لحد ما، حيث لم تكن دلائل في هذه القضية في منطقة نيويورك عندما قامت أم برمي طفلها حديث الولادة من نافذة الشقة التي تعيش فيها. وكان الطفل ألقي من الطابق الرابع، ومن الواضح أنه لم ينجو. وما هو سبب ارتكابها لهذه الجريمة؟ عندما وصلت رشيدة تشودري البالغة من العمر 21 عاما، كان ابنها ممسوسا من قبل الشيطان، وكان السبيل الوحيد للخروج من هذه المشكلة هو قتل الطفل. وقعت الجريمة في 7 أغسطس 2015 في صباح أحد أيام الجمعة. حوالي 4 بالغين وطفلين كانوا داخل الشقة عندما وقعت الجريمة. وفقا لتقارير الشرطة المحلية، ادعى أفراد الأسرة أن الطفل كان مملوكا بالفعل من قبل الشيطان. رشيدة اتهمت بارتكاب جريمة قتل من الدرجة الثانية والقتل العمد لضحية عمرها أقل من 11 عام. هذه حالة أخرى حيث قتلت الأم ابنتها أيضا في مدينة أوكلاهوما بالولايات المتحدة. في أغسطس 2016 قتلت خوانيتا غوميز البالغة من العمر 49 عاما جينيفا غوميز 33 عاما. أخبرت خوانيتا الشرطة أنها ضربت ووضعت صليبا في حلق ابنتها لأنها اعتقدت أنها ممسوسة من قبل الشيطان. وفقا لتقارير الشرطة، تم استدعاء السلطات للتحقق من كلام المرأة. عندما وصلوا إلى مكان الحادث، كانت الضحية ساقطة على الأرض بصليب كبير على صدرها.
وكان الدم كثيرا حولها، وكانت تعاني أيضا من ضربة قوية على رأسها. للأسف تم إعلان وفاتها هناك. قالت خوانيتا أن الشيطان كان يسيطر على ابنتها، وكان هدفها الحقيقي هو إزالة الشيطان من جسد ابنتها. كما أكدت الدلائل الموجودة في المحكمة أيضا أنها أعطت لكمة لابنتها، وأدخلت الصليب وميدالية دينية في حنجرة ابنتها حتى خرج الدم من فمها. بعد قتل ابنتها، خوانيتا قامت بتنظيف جزء من جسدها ووضعه على شكل صليب. قال الأطباء إن الضحية ماتت نتيجة إصابة في الرأس. إيزابيلا ميروزلاف هي شابة من عبدة الشيطان. في عام 2014 أكدت بكل يقينها للعالم أن حاملة من الشيطان. وقالت إيزابيلا كانت تصلي للشيطان في ليلة عادية تماما عندما ظهر أمير الظلام وأمرها بخلع ملابسها، وبعدها تمت العلاقة وحملت من الشيطان. أخبرني الشيطان سألي وأربي ابني كما أريد، وعندما يبلغ الطفل 12 عاما سيصبح رئيسا للولايات المتحدة ويخلق حكومة عالمية. قالت إيزابيلا إنها تنوي تسمية طفلها الشيطان الصغير تماما كما لا يزال والده المفترض يعرف الآن. ربما كان هذا الحمل سيعرض حياة إيزابيلا للخطر. كما ذكرت إيزابيلا في مقابلة أنها تريد من الناس بعبادة الشيطان، أنه في حالة حدوث ذلك سيرث الناس الأرض ولن يضطروا للذهاب إلى جهنم. اتهمت سانشيز بالقتل الغير العمد واعتبرت جانية في محاكمة، ولكن بعد إجراء بعض الاختبارات مع أطباء مختلفين تبين أنها كانت تعاني من مشاكل نفسية، ولم تكن تعلم ماذا كانت تفعل عندما ارتكبت الجريمة. في عام 2010 اعتبرت مجنونة، وكان هناك اتفاق موحد في المحكمة إلى إرسالها إلى مؤسسة حكومية بدلا من مواجهة المحاكمة والحكم عليها بالسجن المحتمل. الشيء المثير للفضول هو أن سانشيز طلبته بإلحاح مساعدتها لكي تتعالج من مرضها العقلي قبل أن يولد ابنها. للأسف هذه مجرد حالة أخرى لنساء على ما يبدو أن جنونهم سبب قتل أطفالهن. أصبحت الآن قضية قديمة بعض الشيء، ولكنها لا تزال تخيف الكثيرين. ولدت في حي فرنسي في نوفا أورليانز. اعتادت ماري لافو المعروفة باسم ملكة الفودو ممارسة السحر خلال القرن التاسع عشر، وهي لم تقم فقط بالتعاون ولكن أيضا عالجت الناس من خلال السحر. كان من معارفها فتاة اسمها كاميلي، ابنة لعائلة مهمة في المدينة، لكنها أدت إلى غضب أحد الخاطبين بتفضيلها الاسكتلندي. استاء منها لأن كاميلي احتقرته، فذهب هذا الخاطب إلى ماري لافو وطلب وتوسل إليها أن تلعن كاميلي وعائلتها. بعد فترة وجيزة كاميلي اكتشفت أنها حامل، وبدأت تحدث أشياء غريبة جدا. قالت إنها تعاني من كوابيس غريبة وتزداد سوءا قبل أن يولد طفلها. وفقا لمسار قصة كاميلي توفيت أثناء الولادة، ولأنها كانت تخشى أن يكون الطفل غريبا إلى حد ما. في الواقع بدلا من الشعر كان لدى الطفل ارتفاعين على جبهته، ربما قرنين، وهي ظاهرة على جبهته. مكان اليدين والقدمين بمخالب لحيوان بري، وجسمه بالكامل مثل الحيوان. ما حدث حقا هو تخمين لأي شخص، ولكن الأسطورة تعيش. تعرف باسم الشيطان الصغير ذا بوربون ستريت. نهاية الفيديو. شاهد المزيد من القصص الظاهرة على الشاشة. أراكم قريبا. وداعا رفاق.